ضيفنا لنهار اليوم سيكون الموهبة الكروية الأبرز في كرة القدم الجزائرية المحلية، المتألق عبد المؤمن جابو. مموش، مرحبا بك خويا. يسلمك، مرحبا بكم. مموش، الآن الجميع ارتاح بعد التأهل إلى الدور ربع النهائي، ولو أنه كان تأهل صعب، أليس كذلك؟ Bien sûr، الحمد لله. راك تعرف والناس كامل تعرف باللي طحنا في groupe صعيب، كانت سهله، mais الحمد لله يا ربي اللي قدرنا ولحقنا يعني ال deuxième tour. مازال مشوار طويل ان شاء الله، parce que l'objectif تاعنا مش هذا، مش parce que مازال quart de finale، مازال demi-finale، مازال finale. احنا جينا ان شاء الله باش نروحوا بعيد ان شاء الله. الكثير من المتبعين والنقاد يقولوا بأن المنتخب الوطني لم يلعب جيدا في المباراة الأولى، مر جانبا في الثانية، ولكن في الثالثة انتفضتم بطريقة أهلتم بها المنتخب. Déjà شفت يعني الاجواء اللي كنا فيها، وحتى ال terrain ما يساعدش. احنا عندنا des joueurs يعني techniques، يحبوا les terrains ملاح، يحبوا يعني بليش انا كاين حوايج بزاف اثروا في اللعب تاع المجموعه. شفت premier match ربحنا، يعني رجعنا في النتيجه، من كنا خاسرين 0 ربحنا 3 1، هذه مليحة عند équipe، يعني لما équipe تكون خاسرة وتولي تربح 3 1 ثم حاجة تفرح. Deuxième match راكم شفتوا يعني وقتاش اسم الوقت اللي خسرنا فيه المباراة تاع غانا، يعني هذيك اللي غاضتنا شويه. Troisième match احنا حطيناه finale، حسبناه finale. Les joueurs كان bien، كانوا préparés مليح، surtout في ريسانهم كانوا حابين يربحوا. راكم شفتوا يعني الماتش اللي داروه ماتش كبير، والحمد لله يا ربي. الكثير يتحدث عن ويطالب بإشراكك في المباريات، ولكن هذه هي كرة القدم، يجب احترام قرارات المدرب والتعامل معها بطريقة احترافية، وأظن هذه هي الحالة اللي تواجدت فيها أنت. Bien sûr، يعني كما نقولوا نشكرهم، يعني الناس هذو اللي راهم، انا نتبع في كلش. على بالي باللي الناس كامل تحبني نلعب والناس كامل تحب تشوفني يعني في ال terrain، نقول لهم يعطيكم الصحة، mais لازم يعرفوا باللي كاين كما قلت مدرب هو اللي décider شكون يلعب وشكون يدخل ومنا. Mais نقول لهم انا باللي راني ان شاء الله نستنى في الفرصة تاعي هذه، راني واجد، مانيش مقلق. C'est vrai يعني حاب نلعب، mais ان شاء الله تجيني الفرصة برك نبين كما بين déjà مع المدرب اللي فات. الآن بالنسبة للمنتخب الذي ستواجهونه في الدور الربع النهائي، كيف ترى المباراة القادمة؟ الكوت ديفوار حتى هو نعرفوه، يعني عندهم des joueurs يعني يلعبوا في des grands clubs، mais ان شاء الله احنا المهم احنا كي نكونوا ملاح ونكونوا bien préparés ما يخوفنا حتى منتخب انا نقول. مموش، ما تشوفش باللي المنتخب محظوظ باستمراره هنا في مدينة مالابو الجميلة في هذه الظروف المناسبة على أرضية ميدان جميلة للملعب؟ والله هذه même تشوف كي تكاليفينا المرة هذه الاخرى، الناس كامل تسقسي وين est-ce que نرجعوا وين كنا ولا نقعدوا هنايا. ثم الناس كل فرحت كي قعدنا هنايا، كما تشوف يعني hôtel مليح، كلش زعما راحتنا لقيناها هنا خير من أرضية كنا. الملعب أيضاً ممتازة. ارضية الملعب، stade كبير، تحس روحك تلعب في ماتش، مش كيما في الاستاد ديما ما يكذبش. ختام الحوار نخليك تقول كلمة للمحبين ديالك، تفضل. والله راني نتبع في كلش كما قلت لك قبيله، نقول لهم يعطيكم الصحه، وان شاء الله يا ربي ان شاء الله انا كما قلت لكم راني واجد، الوقت اللي يعطيني فيه la chance ان شاء الله نبين باللي كنتوا على حق ان شاء الله. ان شاء الله يعطيك الصحه، الله يسرك، بلا مزية خويا، الله يسرك خويا. ميرسي خويا، الله يخليك، bon courage. صح، صح، بسلامة.